اليوم باش نعملوا الكفير دو fruits باش الناس يسمعوا بيه وما يعرفوش كيفاش يحضروه. Alors pour faire du kéfir de fruits, il faut avoir des grains de kéfir de fruits. حد يعطيكم des grains وانتم تبداو تعملوا الكولتور نتاعكم. اني هذا ديجا معمول تو باش نصفيه. نوريكم كيفاش نصفي. نحي قارصه، نغسل يديا بيان سور قبل ما نبدا نعمل مانيبيولاسيون باش pour ne pas contaminer les grains يقعدوا ديما نضاف. ناخذ قمصان هكا ولا حليب كبير ولا حاجه وباسوار وقمع شنقل كلمه بالعربي. ناخذوهم بلاستيك ولا باللار ولا لوح. هذاك اللي نجمو نستعملوه للغران دو كيفير على خاطر ما يحبش الميتال بالكل. دونك تو سكي ميتاليك ما نجموش نستعملوه حتى طرف. دونك فوالا هكا جي فيلتري الكيفير دو فروي لا بواسون اللي باش نشربها هاهي توا اللوطه ولي غران قعدوا الفوق. واضح؟ Voilà. Les grains sont translucides, transparents شوية. معناتها ينجموا يخشنوا أكثر من هكا كيف يبداو en meilleure santé. معناها يلقاو لي كونديسيون باهيين نتاعهم وكل شيء، يلقاو لو مينيرال و لي زانغريديون الأخرين en bio. يوليو encore plus gros. وهما كل مرة يزيدوا يكثروا. باهي. Une fois j'ai filtré la boisson تاعي نرجع هكا ناخذ دبوسه فيها، دبوسه دو بريفيرونس دبوسه معناها تسكر مليح مليح، متخليش الهواء يتعدى بالكل على خاطر باش نعمل دوزيام فيرمونطاسيون. هذه تسمى F1. هذا عنده 24 ساعه هو في الفيرمونطاسيون، وتوا باش نحطوه في الدبوسه هذه ونسكروا عليه يقعد الفيرمونطاسيون نمرو 2 24 اور اخرين. بون اني نحب نفوحو ونحب نلونو شويه. شوش نعملو باش نحطلو شويه هيبيسكوس، فلور هيبيسكوس ينسون يسميوه ولا الكركديه. نحط تقريبا هكا مغرفه نتاع قهوه نحطها في الدبوسه وبعدين نصب عليها البواسون نتاعي. Je laisse fermenter 24 heures اخرين. كان ما نحبش نعمل فيرمونطاسيون ثانيه راهو سي بوسيبل. لي جون اللي عندهم مشاكل نتاع كونستيباسيون مثلا يستهلكوها ديريكتومون هكا بعد 24 heures de fermentation on filtre et on boit directement. والناس اللي ما عندهمش قلق نتاع كونستيباسيون ولا حاجه ينجموا يخليوها تزيد تعمل الفيرمونطاسيون نمرو 2 على خاطر فيرمونطاسيون 2 هذه هي اللي باش تعمل لي بول تولي لا بواسون اي بيتيانت. فهمت؟ كي تصبها كي الغازوز تبدا فيها دي بول في وسط الكيس. فوالا هكا مسكره بالكدا نخليها مش في بلاصه مقابله الشمس، متحبش الشمس مي في بلاكار ولا على طاوله ولا في كوجينه. ومن الغدوه نجم جو فيلتر نحيك لي فلور دي بيسكوس ونحطها في الفريجيدير تقعد حتى اون سيمين نشرب على راحتي. احنا كيف بدينا بكري نصفيو قعدوا لنا كلكو غران لهنا في وسط الواحد. شنو نعملو؟ اني جينيرالمون نشلل لي غران دو كيفير جو لي رانس على لو مينيرال مش ماشيش ما خاطر ماشيش ما فيه الكلور والكلور يقتلهم سي دي زيتر فيفون. دونك نعمل هكا باش pour rincer le bocal et je rince aussi les grains de kéfir. Voilà. توا باش نعمل لا دوزيام بريباراسيون هذيك صفيتها حطيتها غادي باش نحضر واحده اخرى pour demain ولا après demain. دونك نحط de l'eau minérale ونحط تقريبا 2 مغارف سكر كبار. نستعملوا مغرفه اللوح والا مغرفه بلاستيك، جامي مغرفه اينوكس ولا aluminium. Voilà. Je touille un petit peu, حتى يذوب السكر. Et après
يما نجم نرجع لا رونديل دو سيترون نتاع امس والا نقص واحده جديده، يعني هذه ديجا مستعملتها مرتين دونك باش نقص واحده جديده. زبيب نحط زوج كعبات، اليوم باش نزيد كعبه اخرى. فوالا دو بون سكرتي بريسك. توا جو remets mes grains de kéfir tout simplement. Mais l'eau doit être minérale. هما يقولوا تنجم الماء ما تخليه 24 heures يتنحى منه الكلور وبعد تستعملو، تخليه معناها tu le laisses reposer dans un bocal en verre. اما احنا الماء الشيشمه بتاعنا خايب ياسر، دونك حتى هكا فما اون ديفيرونس مع الماء دو لو مينيرال احسن برشا. فوالا حتى نشلل بيه نشربوني الماء ما نلوحوش خاطر فيه منفعه سي سور. السيترون وزبيب والا نجم نحطو زبيب والا كعبه فيغ سيشي شريحه كرموس، كعبه القرص اللي زرعت مهلوكه. دونك سيترون والفروي سيك يلزمهم ديما يكونوا بيو. Une petite rondelle qu'on peut utiliser 2-3 fois. Vous faites la préparation et on retourne, je filtre, je refais la même opération. Voilà. هذه la boisson donc c'est coloré, c'est joli et ça mousse un petit peu, c'est un peu pétillant. قد ما نخليوها برا دبوسة باش تعمل F2 قد ما تزيد تعمل des bulles أكثر. Voilà, si vous avez des questions, vous pouvez m'écrire à le messenger. Merci pour votre attention. Bye bye.